ازيكم يا حبايبي؟ معلش بقى على الغياب الطويل ده، كان عندي ظروف غصب عني. انا النهارده هعمل كفته. انا جبت نص كيلو لحمه، حاجه يعني في جماله، شكلها روعه. انا جبت الاول البصل، خلينا في البصل الاول. جبت بصلتين اتنين كبار، ضفت عليهم الخضار اللي هو الكزبره، واللي انا محطتش شبت، ما بحبش احط عليها شبت، حطيت كزبره بس. ضربت البصل الاول وصفيته كويس بايدي، يعني نزلت منه الميه بتاعه البصل. بعدين ضربت الخضر والفلفل مع بعض، وبعدين ضفت عليهم اللحمه والبصل اللي هو من غير ميه. انا خدت ميه البصل، ضفت تفل البصل على الخضار اللي هو الكزبره، على الفلفل، على اللحم. ضربت كله كويس في الكبه، وبعدين ضفت عليه البهارات اللي انت بتحبيها. انا حطيت كزبره، ملح، كمون، فلفل، بهارات لحمه، قرف. انا بحب القرف. وضفت كمان عليهم نص معلقه بيكنج باودر. وده كده بعد ما صبحت ببل ايديا من ميه البصل واصبح. ضفت كمان عليها، كنت هنسى، معلقتين، آه، اللهم صل على سيدنا محمد، معلقتين بقسماط. معلش، معلقتين بقسماط، بس انا لسه الصبح قايمه من النوم وبسجل وانا لسه صاحيه. ضفت عليها كمان معلقتين بقسماط. انا دخلتها الفرن وبقت بالشكل الجميل التحفه ده. وديت فحماية انا سويتها على البوتاجاز، وبعدين ضفتها في الصينيه، وبعدين ضفت عليها معلقه زيت وغطيتها زي ما حضراتكم شفتوا كده. طلعت بالشكل الجميل كده. طلعتها في الطبق بالشكل الروعه ده، كله زي ما حضراتكم شايفين، حاجة يعني بسم الله ما شاء الله. صلوا على النبي يا حبيبي، اذكروا الله، لا اله الا الله، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. عملت جنبها سلطة ومخلل، ما كترتش يعني. انتوا عارفين الاكل ده ما بتاكلش الا يعني، هو اهم حاجة السلطة ومية الشطة والعيش البلدي. والف هنا وشفا للي كال. سلام.